وقتكم. انا ليا نص ساعه صح؟ تمام؟ دلوقتي 11 ل 10. الموضوع اللي احنا فكرنا فيه فن الحياه مع تعليم المسيح. الكلام ده مشكله للكل، سواء كنا في مرحله ثانوي او حتى في مرحله الشباب وحتى بعد كده. لكن محتاجين نعمل تعديل صغير، وده بيفرق خالص. ان بالنسبه لينا كمسيحيه، ان فن الحياه ما هوش مع التعليم، وده الفرق بين تعليم السيد المسيح. في معلمين كثيرين عظام جم على الارض، الكره الارضيه. تسمعوا الباشمهندس أمره ما اتكلم على جنوب شرق اسيا، في معلمين عظام في جنوب شرق اسيا، بوذا، كونفوشيوس، كل دول بيقولوا تعليم. امال ايه الفرق بين تعليم الناس العظيم وتعليمهم راقي على فكره وانسانيه وممتازه؟ امال ايه الفرق بين تعليم المسيح وتعليم المسيح وتعليمهم؟ ان احنا عندنا في المسيحيه يبقى نمره واحد ان احنا عندنا فن الحياه ما هوش مع تعاليم المسيح، هو فن الحياه مع المسيح نفسه. اشكرك. هنعمل لعبه كده صغيره مع بعض. من فضلك نوزع الورق. الورق هتحتفظوا بيه، بس الاقلام هناخدها تاني، ماشي؟ احنا هنعمل ايه؟ هنشوف 10 قضايا بتواجهنا احنا كلنا، وتبدا فعلا من اول السن بتاعكم. نبص على الاسئله عشان لو في سؤال مش مهم. اولا مفيش يا شباب اسمها صح وغلط، ومفيش حاجه اسمها اجابه مثاليه. الاجابه حسب وجهه نظرك، حسب شخصيتك، حسب تفكيرك. الاولاني بنقول ده علامه صح امام الخانه التي تعبر عن رايك، سواء موافق او مش موافق. في رايي ان نمره واحد طاعه الاب والام وصيه جيده، ربنا قال اكرم اباك وامك، كلنا عارفين، لكن لا يمكن تنفيذها في جميع الاحوال، نظرا لان جيلهم يختلف عن جيل. انت موافق على الفكره ولا مش موافق على الفكره؟ اعمل اللي انت شايفه، اعمل يا حبيبي اللي انت شايفه، انا مش عايز اعرف. نمره اثنين، كلنا عندنا شله. فنمره اثنين، اتباع افكار الشله سلوك صحي. الانسان كائن اجتماعي، لانه بينمي الشخصيه وبيخلي يضيف كتير من المرح للحياه، الحياه بتبقى كول يعني. انت موافق او مش موافق على الفكره دي؟ نمره ثلاثه، الصداقه مع الجنس الاخر في سن الشباب سلوك عادي. زي ما انا ليا صديق ممكن يبقى ليا صديقه. الانسان السوي لازم يكون له صديقه جنبه. انت موافق على الكلام ده؟ لازم كل شاب يبقى له صديقه شابه. الكلام ده موافق لمجتمعنا ولا مش موافق ليه؟ انت شايف ايه؟ بمعنى انت اختك توافق ان يبقى ليها صديق؟ معرفش، انت حر، اكتب اللي انت عايزه. فانت فكر بالطريقه اللي انت تناسبها. حبيبي براحتك، انا ما سالتكش عن رايك. نمره 4، او ما سالتكش عن رايك دلوقتي، هسالك عن رايك بعدين. نمره 4، لا ضرر من مشاهده الافلام اللي مكتوب عليها للكبار فقط. انتوا عارفينها ومنتشر، تمام؟ اغلب الشباب بيشوفوها لانه بيتكلم عن علاقات نادر ما بنتكلم عليها، الاب والام ما بيتكلموش عليها، احنا في الكنيسه ما بنتكلمش عليها، في المدرسه اول ما بتيجي الحصه دي المدرسين بيمشوا. فالبديل ان انا اتفرج على الافلام دي بطريقتي الخاصه. انت موافق على الكلام ده ولا مش موافق؟ رايك لنفسك اكتبه هنا، معكش قلم لسه مش كده؟ طيب اكتب رايك. نمره 5، وصيه تحويل الخد الاخر. السيد المسيح قال من لطمك على خدك الايمن، السيد المسيح قال من لطمك على خدك الايمن حول له الاخر ايضا. طيب هل الوصيه دي في مقابله العنف بتدي الطرف الثاني فرصه للاستخفاف والاستهزاء بينا؟ يعني لما انا اعمل كده هيقول عليها هفيه، هيجي يضربني تاني، ولا هيوقف يتكشف على دمه؟ موافق ولا مش موافق؟ فكر مرتين. نمرة 6، الصلاة اليومية وفي الكنيسة مش ضرورية. ما ربنا موجود في كل مكان، ربنا يعلم احتياجاتي مسبقا، ولا حاجة ليا أن أخبره تمجد اسمه باحتياجي. مش هو ربنا وعالم بكل شيء؟ إيه لازم أن أنا آخد ميكروباص وأروح من البيت لحد هنا عشان أجي وأقعد في الكنيسة؟ أنا ممكن أصلي في البيت.
موافق على الفكره او مش موافق؟ حضرتك اكتب وهعرف رايك بعدين. طيب نشوف بقى الناس اللي في الكنيسه دول، الجماعه اللي قدامنا في الكنيسه دول. اغلب المتدينين بصراحه متزمتين، اذا كانت الشله كول فهم اغلبهم يعني دمهم تقيل شويه زي كده، يفتقدون روح المرح، ومطرح ما راحوا يخلقوا جو من الكآبه حواليهم. الكلام ده صح؟ شوف انت رايك ايه يعني، بس فكر مرتين من فضلك. 8. ماشي، انا متدين وبحب ربنا، لكن يقتصر ممارسه التدين داخل الكنيسه بس، مش ربنا قال احكم لقيصر لقيصر وما لله، يعني ساعه لقلبك وساعه لربك. انا في الكنيسه همشي زي ما الكنيسه ما عايزه، زي الاستاذ ما قال حل الشماس واخش اخدم على المسبح، وبعدين انا مع الشله بقى ايه، نروش على بعض. ساعه لقلبك وساعه لربك. موافق على المبدا ده ولا مش موافق؟ طيب نمره 9. مستقبل الجيل بتاعنا غامض، خاصة بعد الأخ ترامب ما جه زود الجمارك هنا وزود الجمارك هنا، والدنيا كلها غرقانة في الغلا والتضخم وما شابه، والاقتصاد مهدد شرق وغرب. احنا مستقبلنا بعيد عنكم ايه؟ حلو. ها؟ زي الرسمة كده، دوامة من الشكوك. انت موافق على الكلام ده ولا لا؟ ده سؤالي. آخر حاجة، بأميل لسماع الأغاني أكتر من الترانيم بصراحة. ليه بقى؟ لأن إيقاع الأغاني أسرع وكلماتها مفهومة وأوضح. كلام الترانيم أحيانا بلاقيه مكلكع وكبير وبطيء ويعني مش كول يعني. أنت موافق على الكلام ده ولا مش موافق؟ مفيش إجابة مثالية، مفيش صح وغلط، بس أنا بعد كل سؤال هنشوف كده من غير أسامي نعرف آرائكم. تعالوا نناقش النقط دي بقى، يعني النقط اللي احنا اتكلمنا دي اللي احنا هنناقشها دلوقتي. اللي احنا هنناقشه النهارده الكلمة بتاعتنا في منتهى البساطة، هنناقش المواقف العملية دي. طاعة الأب والأم وصية جيدة، لكن ما هيش قابلة للتنفيذ في كل حاجة لأن الأجيال مختلفة. مين موافق؟ يرفع إيده. اللي موافق على إن فكرة إن طاعة الأب والأم وصية جيدة لكن مش دايما بقدر إن أنا أعملها. مين موافق على الفكرة دي؟ مين مش موافق؟ طيب كويس قوي. طب تعالوا نشوف ليه ربنا قال لنا اكرم أباك وأمك. لأن في فكرة معينة، اختلاف الأجيال ده مش مشكلة يا جماعة، اختلاف الأجيال ده ميزة. لأن لما يجي والدك اللي أكبر منك من 25 ل 30 سنة بيكلمك بيوفر عليك خبرة 25 سنة. أديك مثل صغير، لما وأنت صغير خالص يقول لك ما تحطش صبعك في فيشة الكهرباء. ده كده بيحد حريتك ولا كده بيحميك من ان انت تتكهرب؟ يحميك من الكهرباء. لما القصه بتكبر على كده، القصه بتبدا بقى تاخد مناقشات مختلفه لما سننا بيكبر. قد بتلمس قصه زي اختيار الاصدقاء، اختيار المدرسه، اختيار الكليه، اختيار شريك الحياه وهكذا. فمعرضين ان يبقى في اختلاف في أوجه النظر. الجو الجميل اللي يخلي فيه احترام لأوجه النظر، كل شيء قابل للنقاش، بس خلي بالك إن الطرفين فاهمين بعض غلط. معلش أولياء الأمور يسامحوني لو أنا قلت الكلام ده. أحيانا الأب والأم، وأنا معاكم في دي، عندهم من الأول انطباع هم أكبر وهم بيحبوك، ودي حقيقة. حب الأب والأم لا يضاهى، والوحاد في الدنيا اللي عايزينك تبقى أحسن منهم هو أبوك وأمك. لا أخوك ولا صاحبك ولا أي حد تاني، أبوك وأمك هم اللي عايزينك تبقى أحسن. موتوا نفسهم عشان أنت تبقى أحسن منهم. لكن في مشكلة بتحصل ولازم نبقى واقعيين فيها، إن أحيانا طريقة الحوار بتبقى الموجة مش متظبطة، لا منهم لينا كشباب ولا مننا ليهم. احنا بقى باصين على انهم على طول عايزين يتحكموا فينا. القصه دي حصلت زمان ايام موسى النبي. موسى النبي كان في هربان في سينا، وهناك قابل حمال اسمه يثور. فابتدى موسى عنده مشكله في قياده الشعب،
فابتدوا من هم رشح له، قال له انت تقسم الناس مجموعات وابتدي تحط واحد قائد لكل مجموعه وتشوف. كان ممكن موسى يفكر الله هو هيتدخل في شغلي، لكن هو بص لها بحكمه، قال طب الراجل ده عنده خبره، ما هو فعلا انا لو قسمتهم مجموعات انا كده هقسم الشغل بيننا وبين بعض، يبقى انا الحمل بتاع الشغل هيقل عليا، واستفاد من هذه الخبره. يبقى احنا عندنا احترام هذه الوصيه من الوصايا الجيده. ممكن فعلا في حالات كتير تبقى صعبه التطبيق، لكن لو حطينا في دماغنا ان المقصود منها ان احنا نعمل جسر حوار بيننا وبين الاب والام. جسر حوار ده معناه ان الاب والام ما يزعقوش في الطفل في الشاب، وفي نفس الوقت الشاب ما يبقاش معاه انطباع من الاول ان اللي بيقوله له صاحبه حلو القرطاس ده، ان اللي بيقوله له صاحبه اللي بيقوله له صاحبه اصدق من اللي بيقوله الاب. انت كده بتفقد مصدر غني جدا للمعرفه وممكن يجنبك كتير. في قصه مشهوره جدا عن اب كان يجي يمشي بالليل، اول ما يمشي يخش يبص، اكيد ابائنا كلنا بيعملوا الكلام خاصه بعد سن ال50، يبص يلاقي النور ولع يروح طفيه، صح؟ الميه بتخر، يا ابني اقفل الميه انا بدفع الفاتوره، مش كل حاجه كده. الابن في الحاله دي انت ما عندكش غير انك اقفل الميه واقفل النور. ابتدى يتذمر، طيب حاضر هقفل الميه واقفل النور، لحد ما جه في يوم جاء اعلان وظيفه، فالابن راح عشان ياخد الوظيفه دي. دخل لقى في ناس انتوا عارفين دلوقتي التوظيف بعافيه شويه، لقى في ناس كتير قوي مستنيين. فقالوا له لا انت يعني في ناس احسن منك. فهو خارج بص سمع صوت ميه بتطقطق، قام راح فتح دورة الميه لقى الحنفيه فعلا، واحد ساب الحنفيه فقام راح قفلها ومشي. تاني يوم فوجئ بتليفون من الشركه بيقول له تعالى انت اتعينت. فاستغرب، قال له لان اللي حريص على الميه بتاعت الشركه اللي ما اشتغلش فيها هيكون حريص على الشغل نفسه. تفتكروا الحرص جاله منين؟ بالظبط كده. فمهم جدا ان انا لما يكون في حوار بيني وبين اهلي اسمعه بروح منفتح، اشوف ايه ورا الكلام ده والدنيا هتمشي. وفعلا صاحبنا اخذ الوظيفه وبقى زي الفل. طيب نخش على القضيه الثانيه. الشله بتبقى كول وبيبقى دمها خفيف وظريفه، وخاصه بتبقى احلى حاجه لما يبقى احنا بقى اصحاب، سواء اصحاب دول في المدرسه او في الكنيسه، ويجي واحد جديد وممكن ان احنا اسف في التعبير نتنمر عليه. مش بتحصل؟ يا كذا يا كذا يا كذا يا كذا يا كذا يا كذا. لو طويل ما يعجبهمش يبقى نخله، لو قصير يبقى أزعة، لو تخين يبقى تخين، لو المهم نلاقي حد نتنمر عليه. تفتكروا الشله دي شله مظبوطه ولا مش مظبوطه؟ صحيا ونفسيا ما هيش مظبوطه، لان تحط نفسك انت مكان هذا الطرف الجديد، وتخيل قبل انت ما تنضم للشله كان شكلك ايه. تمام؟ فالانسان المسيحي الصح اللي عنده علاقه كويسه مع المسيح بيبص لكل الناس على ان كلنا اخوه، وكلنا فدانا المسيح، وكلنا دعي علينا اسم المسيح، وكلنا بشر. فما فيش ما يدعونا ان انا امسك حد. وجميل ان يبقى لي شله، لان الانسان كائن اجتماعي، حتى الحيوانات كائنات اجتماعيه. تمام؟ لكن المفروض ان تبقى شلتي جميل، ان طبعا لازم تبقى ليا شله كول، ولازم نبقى متفاهمين، لان الشله الحلوه بتنمي بعضها يا جماعه. احنا لما نكون شله كويسين زي شله الشمامسه وكلنا متفقين احنا نيجي نلبس الصبح شيء كويس، كلنا عايزين نتعلم هوايه كتير جديده زي الكمبيوتر، باشمهندس اندرو علمنا برنامج معرفش ايه، ده يبقى شيء كويس. دي الشله اللي تنمي. على فكره عايز تعرف صديقك ده صاحبك ولا لا؟ صديقك من صدقك، وصدقك في الصح.
الصداقه الصح اللي تكبر الكل، لكن الصداقه الغلط بتلاقي نفسك بتخسر فيها على المدى البعيد. تمام؟ وعشان كده كل الاشياء تحل لي وليس كل الاشياء توافق. طيب بمناسبه الصداقه نبص على الصداقه مع الجنس الاخر. مين موافق ان الصداقه مع الجنس الاخر علامه صحيه في سننا ده؟ يرفع ايده. اللي موافق، يعني زي ما انا في مجدي وجرجس وكده اصدقاء ليا، طبيعي ان تبقى ميري وتوته وبوته وموته تبقى برضه صديقات يعني. مين موافق على مبدا ان واحنا في سن ثانوي ان ممكن ان يبقى ليا صداقه مع زميله موجوده في الدرس معايا؟ نعم؟ اللي موافق يرفع ايده يا جماعه عشان نختصر الوقت. طيب اللي مش موافق يرفع ايده. في ناس ما رفعوش ايديهم لا المره الاولانيه ولا المره الثانيه. انت مع الاولانيه ولا مع الثانيه؟ مع الثانيه. طيب عايز واحد من اللي موافق على ان الصداقه مش مقبوله مع الجنس الاخر يقول لي ايه وجهه نظرك؟ ايه وجهه نظرك؟ ليه مش موافق؟ يعني ليه مش موافق؟ هشجعك اهو. يلا اتفضل. يلا اتفضل. ما في يعني قرب الميكروفون عشان كلنا نسمع. صداقه بنات. تمام. اعمل صداقه. تمام جميل. طب في الحاله دي بنسميها صداقه؟ ايه الفرق بين الصداقه والزماله يا شباب؟ اتفضل اتفضل. صديقي دوت اللي هو بمشي معاه في الدروس وكده، زميلي بمشي معاه في الدروس برضه. لا ده فرق كبير جدا. ده احسنت، اوجزت فانجزت. طب ممكن حد يوضح اكتر؟ انت ما خدتش الصليب صح؟ طب لا عشان كده انت اوجزت. اتفضل. الصداقة يعني مثلا واحد صاحبي بحكي له أسرار بيحكي لي أسرار. برافو. الزمالة واحد مجرد أعرفه بسلم عليه أشوفه بس يعني. حلو خالص. طيب مع الزميلة اللي في الدرس العلاقة المظبوطة معاها الصداقة ولا الزمالة؟ ايه رأيكم في الرأي ده؟ طيب ليه ما ينفعش يبقى في صداقة؟ أحييك أنت وضحتها بوضوح شديد جدا. أسرار. نمرة 2 إحنا في سن البلوغ، المراهقة وبعدين البلوغ. هذا السن بتبدأ تحصل فيه هرمونات. يبدأ الواد يشوف بتاع أخضر كده طلع في وشه يعمل له كده ما بيتمسحش، الله ده مش وساخة ده مشروع شنب. تمام؟ مشروع الشنب ده سببه إيه؟ هرمون اسمه التستوستيرون. دي اسمها المظاهر الجنسية الثانوية، تبدأ تظهر على الولد وتبدأ تظهر على البنت. ففي الحالة دي بيبقى العلاقة ما بيننا متأثرة أساسا بحاجتين. الله ده هذا الكائن مختلف عني، فأنا عايز أعرف هذا الكائن فيه إيه. نمرة 2 العلاقة بتبقى أساسا متأثرة بقصة الهرمونات. هنيجي بعد كده نقول على قصة إن إحنا بنشوف أفلام وبنسمع في الميديا وبنسمع أغاني. فده بيخلي تفكيرنا ياخد اتجاه معين. وفي نفس الوقت انا بسمع حاجات معينه في الكنيسه فبيبدا برضه ياخد. الكنيسه بتقول لي الزماله ممكن تبقى زميل مع زميله معاك في الفصل، تمام، لكن لا تتعدى حدود الزماله. ليه؟ لان ليس عبد ولا حر، ليس يوناني ولا روماني، ليس يهودي ولا سكيسي، لان الجميع اخوه في المسيح. فانا ببص ليها انها اخت ولا تتعدى حدود الاخوه. تمام؟ وبرضه زي السؤال اللي انا قصدت اساله لك، هل تقبل ان اختك يبقى ليها صديق؟ لا. الحد الصح ان تبقى زماله، وحدود الزماله لا تتعدى اكثر من صباح الخير صباح النور. ماشي؟ اللي احنا بنشوفه في الافلام واصطناع العلاقات والحاجات دي ده مش وقته. طيب ليه مش وقته؟ تفتكروا لو العلاقه اتطورت، مش فكره صغيرين وكبار،
فكره انه احنا لسه بنجرب ممكن ده يقودنا لان احنا نعمل علاقات خطا. مثلا في المجتمع الغربي مشكله كبيره موجوده، ان بنات عندهم 17 و18 سنه عندهم اولاد نتيجه انهم بيعملوا علاقات قبل الزواج غير شرعيه طبعا. فبيحصل ان البنت الطفله وهي عندها 17 سنه بقت ام معيله يعني بتعيل حد. تفتكر واحده زي دي هيقدر يبقى ليها مستقبل؟ لا. تقدر يبقى ليها كارير بعد كده، تخش في وظيفه، تخش في اي حاجه شبه كده؟ ايه رايك؟ ينفع؟ ما ينفعش، مش كده؟ ما ينفعش خالص، مش كده؟ انا بقول كده. ده من ناحيه البنت. من ناحيه الولد خلي بالك انت ممكن تخش في مشكله ثانيه، مشكله قانونيه، امن دوله بقى وامن دوله وكده، وزي الكلام الفاضي اللي احنا بنسمعه عن اختفاء الناس ومش اختفاء الناس، والبيوت اللي بتولع والحروب اللي بتحصل والمشاكل اللي بتحصل في القرى نتيجه علاقه مش مظبوطه ما بين ولد وبنت في سن المراهقه وما الى ذلك. برافو عليكم. فعشان كده الصداقه مع الجنس الاخر، مفيش حاجه اسمها صداقه مع الجنس الاخر، هي العلاقه ابص للجميع من خلال المسيح، زي ما اتفقنا ان القصه هي من خلال السيد المسيح. لما ابص للاخريات على ان هم اخوات فده بيحل المشكله كلها. ونشوف القصه الثانيه واللي مرتبطه بالكلمه دي. ايه اللي بيخلي الشباب يفكروا في القصه دي؟ ان بقى منتشر جدا على الميديا. كان ايامنا زمان اخواتنا الكبار يفتكروا كان يقول لك يا ده الواد ده مش مهذب، ده بيروح سينما فيها افلام للكبار فقط. دلوقتي المشكله بقت افظع لان على التليفون بقت موجوده. السينما جت لحد عندنا. برافو، ده تعبير ممتاز. اتفضل. هو قال السينما. طيب هنا بقى عشان كده انا بقول لكم انتم جيل محترم جدا. ليه؟ لان بقت مهمتكم اصعب من مهمتنا. مهمتكم اصعب من مهمتنا. انتوا ممكن ببساطه شديده جدا تدوس على زرار وتشوف حاجات لا تناسبنا. طيب هل يا ترى فعلا المقوله اللي احنا قايلينها هنا في السؤال الافلام اللي هي للكبار فقط اللي هي يسموها زائد 18 هل يا ترى فعلا بتمد بمعلومات؟ طب اللي موافق انها بتمد بمعلومات مش متوفره في اماكن ثانيه يرفع ايده. اللي موافق يرفع ايده. حبايبي اللي ورا اللي موافق على ان الافلام بتاعت الكبار فقط اللي موجوده بتدينا معلومات مش متاحه لا من البيت ولا من الكنيسه ولا من المدرسه يرفع ايده. طيب اللي مش موافق على انها بتدي معلومات نافعه يرفع ايده. في ناس ما رفعتش ايديها خالص، يا مش فاهمين السؤال يا مش عاجبهم السؤال. اتفضل. بتوشوش وبتقول له ايه؟ بتوشوش وبتقول له ايه؟ مش بتقولش؟ امال بقك في ودنه ليه؟ بيقول لك ايه؟ ما تفتنش، قول. ما تفتنش، قول بس. المعلومه اللي لازم تاخدوا بالكم منها ان الافلام اللي موجوده دي افلام تجاريه وليست افلام علميه. افلام تجاريه وليست افلام علميه. بمعنى ايه؟ بمعنى لما تشوف اي اعلان شامبو هتلاقيه ايه؟ غسل اصلع وغسل شعره بالشامبو، تاني يوم بقت عنده قصه. ماشي؟ طبعا القصه دي كلها بقت فوتوشوب. ده بالظبط اللي بيحصل في الافلام دي. افلام ليست ذات محتوى علمي، ليست ذات محتوى صحي، ليست لها قيمه، لكنها حاجات بتباع. والتجاره بتاعت هذه الافلام من التجارات المربحه جدا ليهم، لكنها ضاره جدا على الشباب. وده بيخلينا
نقول امال انا خبراتي اخدها منين؟ انا خبراتي مصدرها الكتاب المقدس. خبراتي مصدرها الكتاب المقدس. الكتاب المقدس بيقول لي ايه؟ من ينظر الى امراه ليزني بها فقد زنى بها في قلبه. الكتاب المقدس بيقول لي احفظ نفسك طاهرا. الكتاب المقدس بيديني مثال ليوسف الصديق. يوسف الصديق عرض عليه انه يمارس التجربه الخطأ وببلاش، التجربه اللي عرضت نفسها عليه. تفتكر لما هو رفض هذه التجربه كسب ولا خسر؟ كسب ايه؟ الجنه. ماشي، لا مش هتاخد عليها ده. في اجابه احلى من كده. الخطيه. كسب الخطيه؟ من قبل الفردوس كسب حاجه تانية؟ برافو عليك، ممتاز. لو كان شكرا يا باشمهندس. ده اللي كسبه يوسف. يوسف لو كان قبل انه يعمل الخطيه اللي عرضت عليه بسهوله كان هيفضل طول عمره في السجن. لكن بامانته لما هي رميته في السجن بالقصه دي، قصدي كان هيبقى طول عمره عبد. لكن لما اترمى في السجن كان دي الطريق انه يبقى الرجل الثاني في مصر. الخطيه خاطئه جدا. ودي بيقودنا للسؤال اللي بعد كده، اللي هو طيب وايه يعني؟ ما هي اللي عرضت عليه. ما المانع اني اجرب تجربه جديده؟ التجربه قد تكون تجربه اني اشوف، التجربه قد تكون تجربه اني اشوف فيلم للكبار فقط. قد يكون تجربه ان انا اجرب مخدرات دي بتعمل دماغي وبتخليني في العلالي. قد تكون تجربه اني اجرب السجاير عشان ابقى واد فرود وكول. هل يا ترى والباعث للكلام ده هو فكره ان لما هجربها هشوفها صح ولا غلط. لو مفيده انا استفدت بيها. مش مفيده هتجنبها. موافقين على المقوله دي؟ الشباب اللي ورا موافقين على القصه دي؟ انا لو عملت تجربه، جربت مثلا المخدرات مره، تمام؟ لقيتها انها مش حلوه، خلاص القصه بقت كويسه، مش هجربها تاني. موافقين على الفكره دي؟ اتفضل ابو تيشيرت ابيض، موافق على الفكره دي؟ ليه مش موافق؟ ايه السؤال؟ السؤال مبدا ان انا اجرب كل حاجه، نفعت اكمل فيها، ما نفعتش ما اكملش فيها. ناخد مثل المخدرات، ومثل المخدرات السجاير او مشاهده افلام خارجه او ما الى ذلك. موافق على مبدا ان التجربه بتدي خبره. طب ليه مش موافق؟ عارف انها مضره. طب ايه اللي عرفك انها مضره؟ هل يا ترى انت عندك فرصه انك تسال كل واحد جربها؟ الافلام اللي عرفتنا، ما هي الكنيسه برضه بتعرفنا والمدرسين بيعرفونا. طيب ماشي، اجابه كويسه هنعتبرها صح. شكرا باشمهندس، كتر خير. انا عايز الفت نظركم لحاجه واحده. الاجابه بتاعت زميلكم مظبوطه، بس شوفوا الصوره دي. ايه رايكم في تجربه دق المسمار في الخشب؟ ايه رايكم؟ التجربه ان انا بجرب ادق المسمار في الخشب. تمام؟ هشوف المسمار نافع ولا مش نافع. مش نافع هروح شايل المسمار. نافع خير وبركه، صح؟ برافو عليك، انت هتاخد كل الصلبان بتاعتنا يا مارك بقى. نبقى نبدلها. برافو عليكم. خلي بالكم يا جماعه، خلي بالكم من الايه اللي بتقول لك الخطيه خاطئه جدا. انت ممكن تكتسب عاده خطا في دقائق وتعاني منها سنين. هكررها تاني. انت ممكن تجرب عاده خطا لمده دقائق وتعاني منها بالسنين. وناخد مثل مرتبط بالمره اللي فاتت لما اتكلمنا على اقامه علاقه خاطئه مع اي حد. يا ده انا ممل جدا، انا اسف يا حبيبي، انا اسف.
لو حضرتك شاعر بملل تقدر تاخد نفس عميق بره. اللي بيجرب انه يجرب علاقه خاطئه، ممكن بعلاقه خاطئه واحده تسمعوا عن الامراض الجنسيه التناسليه من قبل ما يعني كنت لسه ما اتولدتوش. كان في الثمانينات وباء اسمه الايدز. الايدز ده فيروس بيتنقل بالعلاقات الجنسيه، فممكن نعم اخدتوا الايدز في العلوم، برافو. والفيروس ده ممكن يتنقل في خلال علاقه عابره لمده دقائق، بس يقعد البني ادم يعاني من امراض نقص المناعه طول العمر، وياخد علاج طول العمر وما يفوقش منها. اذا الخطيه خاطئه جدا. طيب، وصيه تحويل الخد الاخر للاخرين بتؤدي للاستخفاف. يعني لما يجي واحد يتنمر عليا او واحد يضربني او يعمل اي حاجه مش لطيفه، لو انا قلت له الله يسامحك هيستهزأ بيا ويستخف بيا، والمره دي اداني كتف، المره الجايه يديني على قفاي ويقسموا عليا بعد كده. هل يا ترى هذا الكلام صح ولا غلط؟ نمره 2، انا عايز اسال، هل هو ده المفهوم المسيحي لتحويل الخد الاخر؟ الحقيقه ان لا، مش هو ده المفهوم المسيحي يا جماعه تحويل الخد الاخر. المسيح عمره ما قال خليك ملطشه، ولا خليك هفيه، ولا خليك هزء. المسيح ما قالش كده خالص. احنا بس عشان علاقتنا عابره وما بنركزش وما عندناش عمق فاحنا مش فاهمينها. طب انا جبت الكلام ده منين؟ اقول لك جبته منين. جبته من تصرفات السيد المسيح نفسه. اللوحه دي بتمثل بولس الرسول وهو واقف قدام قيصر. اللي حصل ايه يا جماعه؟ ان بولس الرسول قبضوا عليه وعايزين يحكموه جوه اورشليم، وهو راجل روماني. قال لهم لا بصوا يا جماعه، انا راجل روماني وعندي الجنسيه الرومانيه. عارفين زي اللي معاه الباسبور الامريكاني بيبقى له وضع خاص. رافع دعوايا الى قيصر، وراح من اورشليم ودوه لروما، وفي روما عمل اضخم رحله تبشيريه واضخم شغل عمله. اذا اللي يهمني في اللقطه دي ايه؟ انا رافع دعوايا الى قيصر. السيد المسيح عمل كده ولا ما عملش؟ السيد المسيح عمل كده ولا ما عملش؟ حد يفكرني؟ وقت المحاكمه ايه اللي حصل؟ نعم؟ لا انا قصدي ايه الموقف اللي قدام السيد المسيح عمله اثناء المحاكمه؟ عمل ايه؟ لما رئيس الكهنه مثلا وقال لي بقى يا سلام، برافو عليك. برنس تمام. معلش خد بالك انا ما خدتش بالي، انا ما شفتش. اجابه فعلا مظبوطه. السيد المسيح اللي قال، اللي كان بيحب الاطفال وقال دعوا الاطفال ياتون الي، وحول الخد الاخر ايضا. ما كانش انسان رقيق ماشي كده في الشارع هايم على وجهه. ده كان شغال ايه يا جماعه؟ نجار. لو شفت ايد نجار تلاقي كف قد كده وايد خشنه. السيد المسيح هو اللي دخل الهيكل، ولما لقى في الهيكل الناس بتبيع حمام قلب موارد الصيادله. السيد المسيح اللي الناس شافت فيه قائد عظيم. فالصوره اللي احنا متخيلينها ان اللي بيقول حول الخد الاخر ايضا ده بيبقى شخص ضعيف، لا، ده اللي هو قوه الشخصيه. المسيحيه عمرها ما قالت خليك ملطشه او خليك ضرب. اجيب لكم قصه حصلت في الكنيسه في الوقت المعاصر، بس انتوا كنتوا لسه يعني ما ظهرتوش على وجه البسيطه لسه. البابا شنودة اللي هو قبل البابا الحالي، ابتدت تحصل حوادث اضطهاد في اسيوط. ابتدوا يولعوا الكنايس. انا ما قلتلكش ده البابا شنودة بالظبط. هقول لك عمل ايه.
فالبابا شنودة قدام هذا الهجوم الطاغي من الناس المتطرفين، والبلد ما كانتش بتاخد حق الناس. هل يا ترى عمل قوات مضاده عشان يبين لهم احنا مشافيه؟ الصعايده انتوا عارفين في مدافع في بيوت الصعايده. هل يا ترى قال لهم خدوا مدافعكم واضربوهم والسن بالسن؟ ما عملش كده، عمل حاجه واحده، اعتكف في الدير. اعتكف في الدير، يعني راح الدير وقال انا مش هعيد السنه دي. الحركه دي قلبت البلد على راسا على عقب وخلى كل الامور. اذا ممكن بهدوء انا احل المشكله، وبقوه احل المشكله، وبدون ان انا انزلق الى عنف. خليك فاكر ان الغلطه بتؤدي لغلطات اكبر من كده. فانت مجرد انت بتقول انا باخد بحقي وتروح ابتديته، الكل بيتساوى في الغلط. اخر مثل هجيبه من الحياه العامه، هذا المهتمه غاندي. الراجل ده كان محامي كبير ومن الاغنياء، الطبقه الاغنياء في الهند، واتعلم في انجلترا وكده، لكنه كان مهموم قوي بمشكله بلده انها مستعمره بريطانيه. فقال انا هحاسبهم، انا هقف معاهم بالوداع. زي ما انتم شايفين كده، ما كانش بيلبس في عز الصيف في عز الشتاء غير بتاع القطن ده، والجلابيه دي بيغزلها بنفسه، وكان معاه معزه بيشرب لبن. وعمل سياسه في منتهى البساطه، سياسه المقاطعه للبضائع الانجليزيه. اجبروا الامبراطوريه التي لا تغرب عنها الشمس انهم يدوا الهند استقلالها سنه 48. وكان البطل ورا الكلام ده مش السلاح، البطل ورا الكلام ده ان الراجل ده مآمن بقوه السلم، وده اللي خلاه ينجح في حياته. انا شايف ان انا طولت، فانا بعتذر ان انا طولت، لكن عايز اقول لكم شويه ردود بسيطه على ان الصلاه ما هيش ضروريه، وربنا بيعرف احتياجاتي مسبقا ومفيش داعي ان انا اجي الكنيسه. لا، صلاه يعني صله. الصلاه في المسيحيه ما هيش فرض، الصلاه في المسيحيه هي احتياج. انا بصلي لان انا بتمتع بالصله مع ربنا. دي تعرفها، يعني الباشمهندس اندرو فكرني بحاجه. لما كنت مسافر قعدت 18 سنه بره وما كانش في كنيسه قبطيه موجوده، كانت التسجيل بتاع القداس بالنسبه لي اروع موسيقى ممكن اسمعها. الصلاه في الاشبيه كانت اجمل حاجه ممكن المسها، اشعر بها بالحنين للوطن وللكنيسه وهكذا. الصلاه صله مع ربنا، الصلاه ليست فرض. فانا مش بصلي لربنا عشان ربنا مكنه الاي تي ام بتاعتي. ربنا لو سمحت نجحني، ربنا لو سمحت عايز قميص، ربنا لو سمحت عايز بنطلون، ربنا لو سمحت عايز كوتش منور، ربنا لو سمحت عايز انجح في الثانويه العامه، ربنا لو سمحت. دي علاقه بنكيه نفعيه. ربنا انت مش هتنبسط من هذه العلاقه، دي علاقه عبيد مش علاقه ابناء الله. فالصلاه انا ما بصليش لان انا لازم اروح هناك، انا بصلي لان انا اللي محتاج اصلي. قصه ان اغلب المتدينين متزمتين وجو كئيب، على فكره الكلام ده مش صح. واللي بيعمل كده دي اسمها فريسيه، والفريسيه ليست هي المسيحيه. عشان كده مهم ان القدوه بتاعتنا ناظرين الى ملء قامه المسيح. ممكن تلاقي ناس منفرين، ممكن تلاقي ناس ما هماش ماشيين مظبوط، بس احنا كمسيحيين احنا بننظر الى ملء قامه المسيح. احنا بنحب الكل، واحنا في الكنيسه ربنا بيديكم كوكبه من الخدام حلوين جدا. بناخد من الخدام كل واحد زي ما انتم، كل واحد فيكم عنده صفات حلوه، كل واحد من الخدام عنده صفه حلوه. لكن انا ما احط الشماعه ان انت شفت ماهر مثلا بيتكلم بصوت عالي فيبقى كل الخدام صوتهم عالي ووحشين. لا، سيبك من الماهر، لكن اتعلم الحاجه الصح من الانسان الصح. تمام؟ واجين دي ميزه ان انت موجود في الكنيسه، انت بتتقدم لك كم من الخبرات الحلوه وانت قاعد. ده بيمهد لك انك لما تكبر تبقى انسان كويس. المستقبل غامض، العالم غرقان في الحروب وترامب مولع الدنيا.
والدكاتره والمهندسين وكليه التجاره وكليه الحقوق بتخرج محامين اكتر من الحراميه، والبلد كلها خريجه تجاره ومفيش شغل والمحلات بتقفل والناس بتقعد اليوم كله ما بيستفتحوش. معاكم في كل الكلام، بس خليك فاكر ان المستقبل الغامض ده في ايد ربنا، وان كل واحد فينا عزيز في عين ربنا، وان ربنا ليه خطه لكل واحد فينا، بس هذه الخطه مرتبطه باني اسلم له حياتي حسب مشيئته. ما اصل ما ينفعش ان انا نرجع لفكره البنك ATM، ما ينفعش ان علاقتي تبقى علاقه نفعيه من ربنا واقول له يا رب لو سمحت ظبط لي مستقبلي معاك. هو هيظبط لك مستقبلك لانه اله حنان، إله حنان ورؤوف ويهمه مصلحته. وخليك فاكر انظروا إلى طيور السماء لا تزرع ولا تحصد، واحد منها العصافير 2 بيباعوا في السن والخمسة ما فيش واحد منهم ماسي قدام ربنا. عشب العقل اللي بيتجمع اليوم ويلقى غدا في الفرن ربنا بيلبسه ولا أزهى من لبس سليمان. فربنا اللي بيخلي باله من الطبيعة، ربنا اللي أوجدك مش هينساك، بس بشرط انت ممكن وانت بتحقق مستقبلك قدامك حاجه من الاثنين، ان هذا المستقبل يتحقق وانت متذمر وزعلان وقلقان، وممكن يتحقق وانت مرتاح وشاعر ان انت كل يوم اكشف عن عيني يا رب فارى عجائب من شريعتك. اكشف عن عيني انا ماشي تبعك. وخليك فاكر يوسف رغم ما كانش فيه قدامه شريعه لكن كان حاطط مخافه ربنا في قلبه. عانى ولا ما عاناش؟ عانى من اخواته، وعانى من الناس اللي وعدوه وخلوا بيه، وعانوا من الست اللي افترت عليه، وعانى، لكن في الاخر لان مستقبله في ايد ربنا كافئه واداله. تمام؟ فهي الفكره انت ماشي في حياتك مع مين وعلاقتك مع مين؟ الله الذي خلقك بدونك لن يخلصك بدونك. انت لازم تبقى متواجد في الصوره. فصدق ان ربنا بيتحكم في كل الامور. وعلى فكره في المسيحيه ما عندناش حاجه اسمها صدفه ولا حاجه اسمها حظ. هي قصه اسمها خطه الله، بنسلم لربنا حياتنا وهو بيرتب. اخر حاجه عمرو دياب. اغاني عمرو دياب حلوه، وحمو بيكا احلى، وشاكوش وفجله وجرجير، كل الجماعه حلوين قوي. تمام؟ الترانيم نخش نسمع الترانيم، يا سايح للقاء يسوع، وكنيستي هي امي. طيب السؤال هنا ليه انا بلاقي الاغاني اسهل لودني من الترانيم؟ اقول لك ليه. تخيل ان انت مثلا انت بتعرف تطبخ كويس؟ ايه اكبر حاجه طبختها بعد قلي البيضه؟ كوبايه شاي. انت يعني قطع شوط. ممتاز. لا خبره. فتخيل بقى انك مسكت حلو خالص. تخيل ان انت على فكره خبرتك زي خبرتي بالظبط يعني. ماشي؟ تخيل بقى ان احنا مسكنا كتاب عن الطهي وقعدنا نتعلم ازاي تعمل كيكه تورته الكاكاو. ماشي؟ تفتكر انت تقدر لما تقرا كيكه الكاكاو تستطعمها؟ تعرف تعملها؟ دي قصه ثانيه. تقدر تستطعمها وانت بتقراها؟ بالظبط كده. مهم ان انت ايه؟ تستطعمها. عشان كده الصلاه يا جماعه والترانيم مش هقدر ان انا اعرف حلاوتها غير لما استطعمها. ادي لنفسي فرصه ان انا على فكره انا في مرحله من المراحل كنت برضه ما بستظرفش الترانيم لحد ربنا ما اوجد في طريقي. انا خلصت على فكره يا جماعه. لحد ربنا ما اوجد في طريقي فريق بيعمل ترانيم حلوه. حاليا ما اقدرش اسمع غير الترانيم، مش من باب تزمت لكن من باب ده اللي بيمتعني، ده اللي بيعجبني. طيب المرسيدس اللي وعدتك بيه، حد عايز المرسيدس يا جماعه؟ طيب المرسيدس زي انتم ما شايفين كده العلامه بتاعتها ليها 3 اتجاهات.
لا مش مثلث، دول 3 اتجاهات. نجمة، برافو عليك. ليها اتجاه لفوق وليها اتجاهين للجنب وليها اتجاه في العمق. هو ده اللي يخلينا نتمتع بفن الحياة مع المسيح، ان يبقى لي خط رأسي ناحية ربنا. لأن حياتنا الروحية زي حياتنا الجسدية، كلنا بنحتاج ناكل، احنا أكلنا هو الكتاب المقدس. كلنا بنحتاج نتنفس، الصلاة هي اللي تعمل صلة بيني وبين ربنا. أقدر إني آخد منه شهيق، آخد منه نعمة، آخد منه نعمة وقوة تسندني، وأديله زفير اتاسف له لو انا عملت حاجه غلط، لو حسيت بان في مشكله عندي، لو حسيت ان انا محتاج عضد من فوق. عمقا نحو الذات. كلنا محتاجين ننام. بيقولوا ان اقل ساعات من النوم من 6 ل 8، ولازم يكونوا بالليل ولازم يكونوا بعمق. ليه بيقولوا الكلام ده؟ النوم والراحه والثبات في النوم هو ده اللي بيخلي الخلايا تتجدد ويزود الدوبامين، واصحى الصبح نشيط واقدر اعمل شغلي. ومحتاج، وفي عندنا برضو الجهاز الدوري. الجهاز الدوري ده مهم لان فيه كرات الدم الحمراء اللي بتنقل الاكسجين، وفيه كرات الدم البيضاء اللي بتهاجم المرضى. طب ايه روحيا اللي شبه كده؟ روحيا اللي بيهاجم الامراض الضاره هو سر الاعتراف. عشان كده انا لما بروح اعترف على ايد ابونا، الحقيقه ابونا هو الوسيط. فانا بعترف على ايد السيد المسيح نفسه، على ايد ربنا، بعترف له، برمي خطيتي اللي متقلاني واخد حل بالدنيا الجديده. طب والنوم، الثبات شكله ايه؟ الثبات هو الثبات في السيد المسيح وسر الافخارستيه. لما تكون حياتي الداخليه مستقره، كل الدنيا هتبقى مستقره معايا. يتفضل بقيه المرسيدس الجناحين، علاقتي مع الناس. اذا كان مطلوب مني ان انا انشط جهازي العضلي عشان يبقى عندي، وبروح الجيم عشان يبقى عندي جهاز عضلي مظبوط، فالجيم بتاعنا هو خدمه الناس. ان الواحد يتخلص من انانيته ويساعد الناس. على فكره انت عشان تكون خادم مش محتاج ان انت تبقى تقف وتدي عظه. انت لما تروح تزور مريض فانت خادم، لما تساعد زميلك انه يجي الكنيسه فانت خادم، لما تدي هدوم قدمت عندك لحد محتاجها فانت بقيت خادم. فالسؤال هنا، هل يمكن اتقان فن الحياه؟ هل يا ترى ده لناس معينه بس ولا لكل الناس؟ لو بصينا انت ممكن تقول اي كانت، انت ممكن تقول اي كانت، بس لو قلبت التي دي في النص هتلاقي ربنا هو اللي قلبها، ربنا هو اللي عايزك وانت اللي تقدر توصل له، وهو اساسا عايزك. فكل واحد فينا قادر انه يتقن فن الحياه. اشكركم لحسن تواصلكم، كل سنه وانتم طيبين.